السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير. تعالوا نتخيل إن عالم بيولوجي مثلا كان بيتكلم عن الثدييات وقال إن الثدييات بتفرز الحليب. بما إنه لم يضع استثناءات يبقى الاستنتاج البديهي هو إن جميع الثدييات تفرز الحليب. لو مدرسة أرادت إنها تشير إلى تلاميذ الصف الرابع هتقول تلاميذ الصف الرابع. لو مواطن سوري أراد توجيه خطاب لأهل سوريا هيقول يا أهل سوريا. لكن لو عالم البيولوجي قال الثدييات والأفيال تفرز الحليب كلنا هنتساءل ما الداعي لذكر كلمة الأفيال؟ أليست الأفيال من الثدييات؟ العالم لم يقل الثدييات وتحديدا الأفيال لكن قال الثدييات والأفيال. هل هذا العالم يستثني الأفيال من مجموعة الثدييات؟ إضافة كلمة الأفيال لم تقدم لنا أي معلومة جديدة. بالنسبة للمدرسة، لو المدرسة قالت تلاميذ الصف الرابع ويوسف كلنا هنفترض أن يوسف ليس من تلاميذ الصف الرابع. هي لم تقل تلاميذ الصف الرابع وتحديدا يوسف لكن قالت تلاميذ الصف الرابع ويوسف. لو يوسف تلميذ في الصف الرابع لماذا استثنته المدرسة من المجموعة؟ وجود اسم يوسف يستثنيه من الصف الرابع حتى لو كان تلميذ فيه. بالنسبة للمواطن السوري غرضه توجيه خطاب لأهل سوريا بدون استثناءات. طيب لو قال يا أهل سوريا ويا أهل حلب، أليست حلب مدينة من ضمن مدن سوريا؟ أليس أهل حلب من أهل سوريا؟ في هذه الحالة المواطن يوجه الخطاب لأهل حلب مرتين أو هو يستثني حلب من مدن سوريا. في اللي ممكن يسأل إيه علاقة الكلام ده بالألفاظ المذكرة والمؤنثة؟ هشرح لكم دلوقتي. تبعا لكتب التراث وقواعد اللغة لفظ المؤمنون لو جاء منفرد فهو يشمل المؤمنين والمؤمنات. يعني حسب قواعد اللغة المؤمنين لما تكون لوحدها تشمل الجنسين المذكر والمؤنث. لكن عندما تنفصل كلمة المؤمنات عن المؤمنين فجأة معنى المؤمنين يتغير ليشمل الجنس المذكر فقط. مثلا في قوله تعالى آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. لفظ المؤمنات لم يذكر في هذه الآية فادعوا أنه مندرج تحت لفظ المؤمنون. الموضوع ده لا ينطبق على لفظي المؤمنون والمؤمنات فقط. أي آية تحتوي على الألفاظ المذكرة والمؤنثة فيها نفس المشكلة. وأكثر آية توضح هذه المشكلة هي قوله تعالى إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات لآخر الآية. في الآية دي 10 صفات مختلفة مذكرة ومؤنثة. المشكلة حسب كتب التراث وقواعد اللغة إن الألفاظ المذكرة تشمل المؤنثة لو لم تكن الألفاظ المؤنثة موجودة. فلو فرضا نزعنا 10 ألفاظ المؤنثة من هذه الآية لن يتغير أي شيء، لأن لو الآية تحتوي على ألفاظ مذكرة فقط هيقولوا إن الألفاظ المؤنثة مشمولة، بينما لو الألفاظ المؤنثة موجودة هيقولوا إن الألفاظ المذكرة تشمل الجنس المذكر فقط. فلو الآية كانت إن المسلمين والمؤمنين والقانتين والصادقين والصابرين والخاشعين والمتصدقين والصائمين وهكذا، الآية حسب قواعدهم لم يتغير فيها أي شيء. تخيلوا إن لما ننزع 10 كلمات من آية، الآية حسب قواعد اللغة هتفضل زي ما هي. في هذه الحالة ما الداعي لوجود الألفاظ المؤنثة؟ تخيلوا لو في جميع آيات القرآن التي تحتوي على ألفاظ مذكرة ومؤنثة معا إحنا نزعنا الألفاظ المؤنثة، لن يتغير أي شيء في أي من هذه الآيات. تبعا لهذه القاعدة في عشرات الكلمات في القرآن لا قيمة لها، مجرد حشو. وبالنسبة للناس اللي هتقول أصل لازم الله يذكر الألفاظ المؤنثة في مثل هذه الآيات حتى تكون كل الفئات مشمولة. طيب بالنسبة لقوله تعالى الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار، لماذا لم تذكر أي ألفاظ مؤنثة في هذه الآية؟ للصادقات ذكروا في الآية الأولى ولم يذكروا في هذه الآية. لماذا لم تذكر أي ألفاظ مؤنثة في هذه الآية؟ للصادقات ذكروا في الآية الأولى ولم يذكروا في هذه الآية. ليه لفظ الصادقين يتغير محتواه بين الآيات؟ أي حد يقول أصل دي حكمة ربنا بيتهرب من الجواب. المشكلة في الآية الأولى إن لو نزعنا 10 كلمات لن يتغير شيء وستبقى الآية كما هي، بينما في الآية دي
لو أضفنا 5 كلمات لن يتغير شيء وستبقى الآية كما هي. لو الآية كانت الصابرين والصابرات والصادقين والصادقات والقانتين والقانتات والمنفقين والمنفقات والمستغفرين بالأسحار والمستغفرات لن يتغير أي شيء. كل آية تشمل كلا اللفظين المذكر والمؤنث تنطبق عليها هذه المشكلة. لو نزعنا الألفاظ المؤنثة الآيات ستبقى كما هي، لأننا هنفترض أن الألفاظ المؤنثة مشمولة. ولو أضفنا ألفاظ مؤنثة الآيات ستبقى كما هي، لأننا هنفترض أن اللفظ المذكر يتغير محتواه على حسب وجود أو عدم وجود الألفاظ المؤنثة. لو كلامهم صحيح وقواعد اللغة صحيحة، إذن معظم الألفاظ المؤنثة في القرآن مجرد حشو لا قيمة لها، إلا طبعا في بعض الآيات القليلة التي تشمل الألفاظ المؤنثة فقط. واضح أن في خلل في فهمنا لآيات القرآن، وواضح أن في بعض العيوب في قواعد اللغة. اللغة ليست من عند الله بل من صنع البشر، فطبيعي يكون فيها عيوب. إن شاء الله هعمل حلقة مخصصة عن اللغة في حلقة قادمة، لكن في الوقت الحالي هنركز على الألفاظ المذكرة والمؤنثة. دلوقتي هقترح تفسير محتمل لوجود أو عدم وجود الألفاظ المؤنثة في بعض الآيات، على علم إن ده مجرد اجتهاد وممكن يكون غلط لأني مجرد بشر أخطئ وأصيب بإذن الله. هنبدأ بقوله تعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. والآية التي تليها: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن، إلى آخر الآية. وهنا السؤال اللي كل الناس بيسألوه لنفسهم: ليه المؤمنين عندهم تكاليف أقل من المؤمنات؟ وتسمع البدع والعجب من المفسرين والشيوخ. معظم الإجابات بتقول إن الجنس المؤنث ضعيف ولازم نحميه ونستره، وفي إجابات تانية بتقول إن الجنس المؤنث عورة ويثير الغرائز الجنسية. لكن أغرب إجابة سمعتها لغاية دلوقتي هي إن الجنس المذكر يشتهي الجنس المؤنث بينما الجنس المؤنث لا يشتهي الجنس المذكر. إن الجنس المذكر ليس عنده أي زينة يبديها ولا يثير الغرائز الجنسية، وهذا طبعا كلام فارغ. المصيبة إن باستخدام هذه التبريرات جعلوا ضحايا الاغتصاب والتحرش هم الجناه. معظم الشيوخ والمفسرين للأسف بيلوموا النسوان لو اغتصبن لأنهم مبينين شعرهم أو لابسين شيك أو متبرجات. أنت اغتصبتي أيتها العاهرة لأنك مبينة كعب رجلك، أنت السبب لأنك كشف شعرك. مغتصبك المسكين ما قدرش يقاوم وأنت أوقعتيه في الفاحشة. مصيبة سودة لما أمة تلوم الضحية وتتعاطف مع الجاني. لو واحدة ست خرجت في الشارع بدون ثياب طبعا لازم تتغرم لأنها أخلت بالآداب العامة، لكن غلط وحرام نلومها لو أي إنسان سافل اغتصبها أو تحرش بيها. المغتصب ممكن يغتصب حتى لو الضحية ملفوفة ب100 نقاب. ما بتسمعوش عن النسوان اللي تم التحرش بيهم داخل الحرم؟ هيلبسوا ايه اكتر من كده؟ المهم، بالنسبة للألفاظ المذكرة والمؤنثة في القرآن لا علاقة لهما بنوع جنس الإنسان. أنا لا أقصد قواعد اللغة المتوارثة عامة، ولكن القرآن فقط. لفظ المؤمنون لا يشير إلى الجنس المذكر، ولفظ المؤمنات لا يشير إلى الجنس المؤنث. استخدام الألفاظ المذكرة والمؤنثة في القرآن لا علاقة له بنوع الجنس مطلقا، لكن هو متعلق بدرجة الخبرة والتخصص والعلم والاستقلال. المؤمنون هم رجال والمؤمنات هن نساء. وأثبت قبل كده في حلقة الورود الصفراء إن لفظ الرجال لا علاقة له بنوع جنس الإنسان، ولا لفظ النساء له أي علاقة بنوع جنس الإنسان. الرجال هم المستقلون القوامون ذوي القدرة والتخصص والعلم، أما النساء هن المعتمدات ناقصات القدرة والتخصص والعلم. أي إنسان مبتدئ في أي مجال أو في أي شأن من شؤون الحياة يعتبر من النساء بغض النظر عن نوع جنسه، وأي إنسان متخصص وعنده خبرة في أي مجال أو في أي شأن من شؤون الحياة يعتبر من الرجال بغض النظر عن نوع جنسه. النساء يعتمدن على الرجال وبدونهم لن يستطيعوا أن يقمن بمهامهن على أكمل وجه. فالفرق بين الألفاظ المذكرة والمؤنثة في القرآن يعتمد على تعريف هذه الألفاظ. مثلا المؤمنات أقل خبرة من المؤمنين في الإيمان،
وأنا اقترحت في فيديو سابق أن الإيمان لا علاقة له بالاعتقادات، ولكنه مرتبط فقط بالعمل. جميع الصفات في القرآن مرتبطة بالعمل فقط وليس الاعتقادات، ولا علاقة لأي منها بنوع الجنس. القرآن لا يعطي أي أهمية لنوع جنس الإنسان، ولكن يعطي كل الأهمية لعمل وسعي الإنسان. المؤمنة قد ترقى لدرجة المؤمن بعد اكتساب خبرة وفهم للإيمان. المشركات أقل خبرة من المشركين في الشرك، والمشركة قد ترقى لدرجة المشرك بعد اكتساب خبرة وفهم للشرك. المسلمات أقل خبرة من المسلمين في الإسلام، والمسلمة قد ترقى لدرجة المسلم بعد اكتساب خبرة وفهم للإسلام. نفس الفكرة تنطبق على جميع الألفاظ المذكرة والمؤنثة، وهذا تبرير منطقي لقوله تعالى: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، وأيضا قوله: ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. لماذا تنكح المشركات بينما ينكح المشركين؟ لأن المشركات هن نساء، أي معتمدات لا يمتلكن القدرة على التصرف بأنفسهن بغض النظر عن نوع الجنس، ولذلك الرجال هم من ينكحون وليس العكس. وقلت قبل كده إن النكاح ليس عقد زواج فقط، وإنما أي عقد أو اتفاق بين طرفين أو أكثر. من هنا هنجي لقوله تعالى: وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. والآية التي تليها: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن إلى آخر الآية. بغض النظر عن معنى الآيتين دول، ليه المؤمنات عندهم تكاليف أكتر من المؤمنين؟ لأنهم لسه مبتدئين وناقصي خبرة ولم يصلوا لدرجة المؤمنين. بالنسبة للناس اللي هيقولوا لا، أصل هذه الآية تفرض الحجاب على النسوان، وأصل النسوان لازم يتحجبوا حتى لا يثيروا الغرائز الجنسية. تبعا لهذا المنطق الغريب كان لازم سيدنا يوسف يتحجب أو يتنقب، لأن تبعا لروايات التراث الجميلة يوسف كان خارق الجمال لدرجة أنه أثار امرأة العزيز جنسيا وتسبب في تقطيع نسوة المدينة لأيديهن، وجمال الخارق أثرهم هم برضو جنسيا. كل من يؤمن بهذه الرواية التراثية يعترف أن الجنس المذكر قد يثير الشهوة لدى الجنس المؤنث، ومع ذلك بيزعموا أن النسوان هم بس اللي لازم يتحجبوا. المهم نرجع لموضوعنا. يقول تعالى: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين إلى آخر الآية. يا ترى لماذا لم يبايع النبي المؤمنين نفس بيعة المؤمنات؟ في اللي حيشير لقوله تعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم. لماذا لم يرضى الله عن المؤمنات كما رضي عن المؤمنين؟ لأن المؤمنات لازلن في بداية مرحلة الإيمان ولم يثبتوا أنفسهن بعد، لكن لو أوفوا بالبيع ولم يخالفوا أي بند منها سيرتقوا لمرتبة المؤمنين، وحينها سيرضى الله عنهم. في آيات كتيرة جدا فيها ألفاظ مذكرة ومؤنثة فصعب نغطيها كلها، وطبعا ده مجرد اجتهاد وممكن يكون غلط، لكن حتى لو غلط من الواضح أن تفسير التراث لا يصلح لأنه غير منطقي ويتسبب في طرح أسئلة كثيرة لا إجابات لها. لو تفسير التراث صحيح هذا يعني أن في حشو كثير جدا في كتاب الله. لو تفسير التراث صحيح هذا يعني أن عشرات الكلمات ممكن تضاف أو تنزع بدون أن يحدث أي فرق في الآيات. أي إنسان يؤمن بكتب التراث لازم يراجع نفسه. في ناس كتير حيرفضوا الاقتراح ده لأنهم مستكبرين أنهم يندرجوا تحت ألفاظ مؤنثة. الناس دول ناسين أنهم أنفس، والنفس لفظ مؤنث. لو إنسان في جسد ذكوري مات أكيد الآية مش هتكون يا أيها النفس المطمئن، غصب عننا كلنا مندرجين تحت لفظ مؤنث. هلخص لكم الفيديو. الألفاظ المذكرة تشير إلى الرجال، أي القوامين المستقلين ذوي القدرة والخبرة والتخصص، بينما الألفاظ المؤنثة تشير إلى النساء، أي المعتمدات ناقصات القدرة والخبرة والتخصص. كل مبتدئ في أي مجال أو في أي شأن من شؤون الحياة هو من النساء، ويوصف بصفات مؤنثة وألفاظ مؤنثة بغض النظر عن الجنس.
أما كل متخصص وعالم في أي مجال أو في أي شأن من شؤون الحياة هو من الرجال. المبتدئ الذي يكتسب الخبرة والقدرة يخرج من زمرة النساء والألفاظ المؤنثة ويدخل في زمرة الرجال والألفاظ المذكرة. الألفاظ المذكرة والمؤنثة في القرآن لا علاقة لهما بنوع الجنس. الجنس لا قيمة له ولا وزن له في كتاب الله. أهم معيار في كتاب الله هو العمل. العمل هو ما يحدد مكانة ونصيب الإنسان، وليس جنسه ولا لونه ولا نسبه. قال تعالى: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أولئك الذين يستخدمون عقولهم. ليه ما نكونش منهم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.